اخواني اخواتي، السلام عليكم. اليوم معنا واحد ال airdrop ديال الافانتيس، مشروع جيد، ال plateforme فهي جيدة وجيده، يعني رائعه، يعني السهولة في الاستعمال، ولكن مع الاسف غادي يسالي اليوم 12 ديال الليل. alors اللي عنده واحد الساعة ديال الوقت يمكن له خصص عليه، راه دغيا تسالي هادشي. انا راه لحتو لكم في الصباح، لان عاد بان لي في الصباح، راه لحتو في التليجرام، ما عرفتش واش داروا شي حد. sinon الطريقة كما كتلاحظ، كاين واحد ال campagne على الجالاكسي. الثلاثة الاشياء الاولانيين غير يعني ال social media ودير follow، ومن بعد غادي نمشيو لل plateforme. plateforme نمشيو لل faucet، نديرو login، نديرو مع الميتاماسك. كما قلنا راه فابور، تعطيك ال Base Ethereum، ال Base Goerli الايثيريوم، وتعطيك شوية ديال ال USDC. يمكن لك كل 2 ولا 3 دقائق الى سالالك، كنتي خدام وسالالك، يمكن لك تعاود تطلبو عاوتاني. alors طلب منك دير شوية ال limit ودير شوية ال market ودير الفوركس. الاولى كما كتلاحظ الايثيريوم، ندير ال limit، غنمشي long 10 دولار وندير leverage، OK. هذا الاولاني. الثاني درتو على البيتكوين كما كتلاحظ تا هو، ولكن درتو ال market long وندير leverage. كنحاول نطلع leverage لان طالب منك واش شي 5 K، راه دغيا كتحصل على هادشي. كما كتلاحظ واحد الوقت سالا ليا وعاوتاني رجعت وطلبت requested token. alors كما كتلاحظ نكملو، والان رجعت باش نكمل لان ما دازت ليا ال transaction، كان ال fees سالا ليا، مشيت طلبت خطره اخرى. يعني الا جرات القضية يمكن لك تمشي تطلب، ماشي مشكل. الروابط حاجة طبيعيه، راه نشاركها معك. alors بحال اللي شفنا ال limit، شفنا ال market، هنا غادي نمشيو لل forex. alors غادي تمشي هنا all markets، غادي تدخل، كاين الكريبتو وكاين الفوركس. ادخل الفوركس ونديرو هذا ال US dollar مع ال Japanese yen، غنشورطيوه وال market الطبيعي، وهادشي اللي كاين. Sinon كما كتلاحظ كاينه شي حاجة هنا، غادي كاين شي quiz، كاين A C A C، ودير confirm، ومن بعد يعني كلهم غادي يولي green، وتمشي تمينتي ال OAT ديالك، ال NFT. عندك ال NFT واحد ال OM، confirm، دير هنا skip، ويعطيك تكونفيرمي في الميتاماسك. بحال اللي قلنا، الروابط نشاركو معك ان شاء الله في اول تعليق وفي التليجرام ايضا ان شاء الله. التوفيق ان شاء الله.